بسم الله الرحمن الرحيم. حميم عين سين قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم. تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض ألا إن الله هو الغفور الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم.
له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم. ألا إن الله هو الغفور الرحيم. والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل. وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه. الله ما شاء الله ما شاء الله. فريق في الجنة وفريق في السعير. فريق في الجنة وفريق في السعير. ما شاء الله ما شاء الله. ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته. الله ما شاء الله ما شاء الله. والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير. والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير. أم اتخذوا من دونه أولياء. أولياء
जमान साहब, जामिया इस्लामिया हनीफिया, जामिया इस्लामिया हनीफिया, माशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر والنجم والشجر يسجدان بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان الله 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 ما شاء الله والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان
والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان الله. بسم الله الرحمن